أنا كشخص مواطن عندما أرى ارتفاع في درجة حرارتي لا قدر الله وسعال شديد، أن أفكر في الذهاب إلى أقرب نقطة طبية أو مركز صحي لكي أتطمن على نفسي وأقيس درجة الحرارة وأعرف نفسي أني بصحة جيدة وبعيد عن هذا الوباء. اخذ خافض حراره، طبعا اروح على الصيدلي استشار حدا شو يعني الشيء المناسب لخفض الحراره اخذه ان شاء الله. واذا طبعا الامور ما تحسنت اراجع شيء اقرب مركز الصحي علينا. اذا طلعت مثلا عندي عجزت برشح او حراره، اول شيء اراجع الدكتور، ثاني شيء انا انعزل عن البشريه كلها حتى عن عيالي بغرفه لحالي بين ما الله يشفيني ويشفي جميع الناس. انت كويسه، انت ما في منك شيء، انت كويسه، انت كويس. إذا تعرضنا لشيء مرض أو شيء سخونة أو حرارة أو شيء، أول شغلة نروح وين على المستوصف الصحي أقرب مركز في القرية. ما مش الحال إذا شفنا الوضع تأزم وشيء ننتقل إلى أقرب مركز يقوم بفحص مرض الكورونا. أهم شغلة إنه ما أخذ أدوية لحتى ما ضعف، ما أقتل البكتيريا النافعة اللي عندي بالجسم. وثاني شغلة أنا بقي نفسي عن الناس، أقي نفسي، أعمل حجز صحي لحالي عن العالم لحتى ما أنقل العدوى لغيري. أروح على صيدلية، على أغرب نقطة طبية، على دكتور، على شيء أتأكد من جسمي، وإن شاء الله تعالى ما يصيبني شيء بإذن الله.